اهلا وسهلا. دكتور بعد اذنك بس بدي من هذا الدواء. شلون يعني هذا الدواء؟ يعني ما في اسمه، لونه، نوعه، مشان ايش؟ والله يا دكتور ما بعرف ايش اسم الدواء، خلص هاي كرتونته ما بين معك، مو انت صيدلي؟ لك حبيبي انا صيدلي، مالي مايك فغالي، يعني اتوقع لك شو الدواء. يلا دقيقة، دواء سهيل اعطيك منه. مرحبا اخوي، بلاي عندك شي دواء سهلة؟ لك اي دواء سهلة من تبعنا، ما في شي لله. شي لله؟ لا ما في شي لله، تعال اقول لك ايش اعطيك. لك ابني تحش لي اياها بعد اذنك. عم ايش ادحش لك اياها؟ جايب لي تحميله وجاي لحتى ادحش لك اياها؟ لك تحش لي اياها، مو انت صيدلي؟ لك عمو الصيدلي بيجوا لحتى يضرب ابري احيانا، بس تحميله؟ طب اعتبرني بسعر ابوك وتحش لي اياها. يعني ابوي انا بدحش له تحاميل؟ عمي روح من هون الله يرضى عليك. دكتور بس بعد اذنك بدي احكي معك موضوع. موضوع ايش؟ تفضل احكي، ما في حدا بالصيدلي غير انا وانت. لا معلش خليها عن انفراد، خلينا نفوت لجوا. وين بدنا نفوت لجوا اكثر من هيك؟ هذا اجوا شيء، هيك اكثر شيء جوا. بس فهمني ايش بدك، صاير معك شيء؟ بس حباي حباي. حباية ايش؟ ما عم فهم عليك، علي صوتك ما في حدا. قل لي يعني ما تستحي، حباية ايش؟ لك هديك الحباية ولون كنت حاطها ما عرفتها؟ يعني انت بدك هديك الحباية صار معك هداك المرض ولا ما عم بفهم عليك، ايش بدك؟ دكتور بس هيك بعد اذنك، بس عندك لزقة جرح؟ لك حمودة انت اكل طلقة وجاي تتعالج عندي، مع وجهك على المشفى. لك لزقة جرح او شوية بن زكاتك. بن والله ما عندي، تشرب زهورات؟ نقلع من هون ولك.